سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى الاحوال ديالكم تكون طيبه وتكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله يا رب. اليوم ان شاء الله غنبدا لكم واحد السلسله ديال الجولات في دار جديده. السلسله ديال التور ان شاء الله. اول حاجه غنبدا لكم لا شومبر ديالي، ومن بعد غندير لكم فيديو نتبع لكم لا شومبر ديال الوليدات، وغنبداو على بركه الله وغنوريكم شنو اللي دخل جديد، شنو اللي كان عندي. المهم شي حوايج مضيفه في الدار جديده كانوا عندي، شي حوايج خديتهم حيت كنت مضطره عليهم. مي غنبداو على بركه الله وبسم الله. اول حاجه البنات، هذه هي الدخله ديال الباب كما كتشوفوا، جات اون فاس ليها الناموسيه ديريكتومون، جات اون فاس ليها. هاد الطابيات البنات ديجا كانوا عندي في داري الاولى، كنت دايرهم في البيت نعاس، مي عمرني ما صورتهم لكم حيت كان الصيف، كنت حيدتهم. وحده صغيره حطيتها هنايا، والكبيره حيت ديجا فيهم وحده كبيره درتها في بيت ولادي. هاد البنات خديتهم من لي ماغازا اللي كيكونوا كيبيعوا الزرابي اون فاس المرجان، كيكونوا في مرجان، كنت ديجا خديتهم من عندهم. ما عرفتش البخي، ان شاء الله نتاكد منه نقول لكم. ما بقيتش عاقله عليه. ناموسيتي هي سرحت فيها هاد المنطقه دي هكذا في الكري، حيت ان شاء الله بان لي التيم هكذا قلت نميلونجي ان شاء الله. مخدات كيف ما كانوا خليتهم. دوك الزرابيات اللي كانوا عندي في المراح دوماج ما جاونيش، بقات وحده تما وحده غير قديت بها واحد العيب. من ان شاء الله غتشوفوا كيفاش درت ليها. اللي هي حطيت واحد الفوطو ديالي انا وراجلي، وخليت دوك لي كادر اللي كانوا، حيت واحد الكادر في الوسط كانت فيه مكانه، وحطيت داك الكادر فيه فوطو ديالي انا وراجلي كيبقى بحال هكذا. وغنكمل لكم ان شاء الله التو. هذا التريه هي اللي كانت عندي في داري، كنت ديجا واخده من ايكيا، رخيصه البنات، 50 درهم ما غاليش، لا ماتير ديالها بلاستيك كتمسح كلشي. الريدوات ديجا كانوا عندي كما كتشوفوا، كنت دايراهم في داري قبل الاولى، جبتهم معايا هما اللي عاود درت هنايا. غندير لكم ندور باش تشوفوا تو. هذاك البلاكار البنات ما عجبنيش، مي دابا حاليا خليته حيت هاز ليا بزاف ديال التخربيق، ما تخيلوش شحال هاز ليا. وما عنديش لي رونجمون في الدار، لي بلاكار ما عنديش في الدار. الماريو البنات، حيت انا داري الاولى كان عندي فيها بلاكار في الحيط، ملي تحولت للدار ما فيهاش بلاكار، مشيت خديت هذا البنات من القريعه. ومع ذلك حتى هو ما كفانيش، كما كتشوفوا راه ديجا حاطه فوق الماريو هذوك الكريطنات ديال الصباب ديالي، المهم داكشي اللي ديال الخروج اللي كيكون نقي ديال الحضور وداكشي. باقا ان شاء الله غناخذ ليهم واحد لي رونجمون. هادوك جوج لي رونجمون كانوا عندي نورمالمون ديال ولادي، خطيتهم تما عامرين. راكم عارفين الرحيل ملي كتبداو تهزوا البنات كتخربق كل شيء، لا اله الا الله. مهم الماريو البنات خديتهم من القريعه ب 62 الف ريال. الناس اللي انتريسي بهذا الموضوع راه نوريكم لي ديتاي ديالو. انا خديتو البنات سامبل، في غير داك الموتيف اللي كتشوفوا، وفيه 4 ديال البيبان، والوسطاني فيه العلالق وطاجير هكذا وحده، وكل باب فيه 4 ديال لي زيطاجير. هنايا البنات حطيت هاد الشبيكه هادي، حطيت فيها النضيدرات ديالي. تما داك المجير حطها في شي بارطاج. المهم هذيك حتى هي جيت هنا وعلقت هذه ديال الزيوفه، واخا جاتني هابطه مي ماشي مشكل، المهم مبروتيجيا ما بايناش، علقتها في هذيك البلايصه ما بغيتهاش تبان. البلاكار ما عجبنيش، مي ان شاء الله غادي نبدلو، ولكن داكشي اللي فيه ما عنديش فين نحطو، حيت انا في داري الاولى كان عندي بلاكار في المرح، وكنت هذا البلاكار خاشيه وسط البلاكار اللي في المرح، يعني ما كانش كيبان. مي دابا ما كاينش داك البلاكار، سينو غادي نخليه ان شاء الله تناخذ واحد البلاكار. كنتسنى يجيبوا دوك لي بلاكار ديال بيم اللي بحال اللي عندي كنت دايره في المرح، غناخذ واحد حيت ما هاش ليا الحوايج دايره فيه غير السيكان شي بارطاج، مي صافا. مهم الماريو البنات كيجي بهذه الطريقه هكا، ما ستيل ديالو لا علاقه مع الناموسيه ديالي، مي لا كولور قريب، حيت انا الناموسيه ديالي كنت مصايبه عند النجار كما كتشوفوا في هذا لو ستيل بحال هكذايا. نحاول نوريها لكم، كنت دايره عند النجار مي ما جاش. وانا لقيت اللي يعني لقيت اللي كنا غنتحولوا داكشي، جا داكشي على غفله، ما كناش معولين. نورمال باش غتمشي عند النجار صايبي ماريو واحد اخر صعيب، وحنا يعني صافي هزينا الرحيل الحوايج بقاو مشتين، اضطرينا اننا غادي نمشيو وناخذوا ماريو طالع من القريعه. جيت البنات لهاد الكوطي هذا هنايا، حتى تعلقت فيه، هذه ديجا كانت عندي في داري، وتحت منها حتى ديك الطويبله، حيت تما كاين البريزه البنات، وكنحط كنبغي نشارجي التليفون كما شفتوا كاين تما البريز، كنبغي نشارجي التليفون ديالي او ديال راجلي.
كنبغي يكون سميتو نحاول نحيد هاد لافوطو باش ما دايرش ليها الزيف. كنبغي نشارجي كنبغي شي حاجه تكون قريبه ليا ما يبقاوش التليفونات على الارض. المهم حطيت هادي هكا حطيت فيها لي شارجور وغنرجع لكم لهادي البنات صراحه فريمون عاودوا جابوهم في بيم خذوهم غزاله الديزاين ديالها ما غاديش يبان لكم. هاد لا ماتير ديالها هذا البنات حديد وهذا عود خشب. المهم فريمون هزات لي المكياج ديالي كامل ما وحلتش فيه. كله جمعته ليا تقريبا و صافا. المهم تشكيل جزواون هكذا. المهم انا عجبني مبدئيا عجبني الغزالطه ديالو صافي. وحطيت هنايا هذيك الطويبله اللي كانت عندي في الصالون جبتها هنايا وغادي نوريكم مورا الباب شنو عندي. نحاول نوري نسد الباب باش نوريكم. انا مورا الباب تلبيت النعاس جيت لقيتهم عندهم هاد ديال الفرماسيان صراحه انا استعملتها للدوا حيت عندي بزاف الدوا راكم عارفين الوليدات صغار وداكشي ما لقيتش فين ندير السيكان ديالي اغلبيه صافي جمعتهم ديرونجمون حطيتهم فوق الماريو. والسويكات اللي كنستعمل تقريبا استعمال يومي علقتهم هنايا خليتهم هكا قراب ليا. هنا معلقه جليلبات هادو اللي الثوب ديال جوهره كيتكمش وداكشي بصالحاهم معلقاهم خليهم هنايا. اغلبيه الجلابيه ملي كنصلحهم كنعلقهم لا بليبار كيكونوا معلقين. المهم الغوزول تاع البنات كتبقى بحال هكذا. وعطوني رايكم بزاف د الحوايج ان شاء الله غيتزادوا. خصني لي طابي البيت نعاس. المهم مبدئيا هادشي اللي عندي حطيته على حساب الفراش اللي عندي يعني ما بغيتش نكلف على راسي اكثر حاجه يعني كلفت فيها هي البيت ديال ولادي. درت لهم تلفازه ناموسيات ان شاء الله ما نشوقكمش بزاف تنوريه لكم صافي. تتبقى الغزول تاع بحال هكذا والفوق درنا واحد بلاكار اللي ليها المانات لي كوفرلي واخا ماشي يزيد ليا كلشي مي صافا. والبنات فريمون لا جابوا هاد لي زيطاجير في بيم خذوهم البري ديالهم 99 درهم باش خديتها واعره توب. وغنشارك معكم واحد لارتيكل كنت خديته كنت البارح معروضه خديتهم مينيسو البنات فريمون هادو زوينين. غنخرجوا من الطوغ ونشوف المشتريات هادو سميتو خديتها البنات من مينيسو فريمون زوينه كتزيدي ليها الفوليم ديال البرد كل يعني صراحه زوينه بزاف. الثمن ديال البنات كنت خديتها ب 99 درهم نفعتني البارح فريمون. هادشي كتكون شي مناسبه والصيف كتنفع وهذا وبراتيك كدار في الصاك زوينه صغيره نحاول نوريها لكم. المهم نتوما كتشوفوا براتيك بزاف كتجمع كتجي صغيره الشكل ديالها. المهم زوينين البنات نصحكم بهم. وهكا كتبقى الغيزيطه. وكنتمنى البنات اللي عندهم شي افكار فيدوني بها كيفاش شنو ممكن نزيد في البيت ديالي في لا شومبر ديالي شنو الا عندكم فكره على لي بلاكار بحال هذا الستيل هكذا كيكونوا عود او شي ستيل اخر نصحوني بهم فين كاينين لي بري ديالهم. اختكم دايخه فريمون دايخه بزاف. يلا البنات كنتمنى التور يعجبكم كنتمنى الافكار ديالي نكون فتكم بشي حاجه. بيزو من عندي وخليتكم على بركه الله.